خويا تبارك الله فيك، ردك على ال commentaire تاعك نصيحة شابه. بصح خويا شوف، انا نعرف كندا غاية وراني في الماريكان، ونقول لك باللي كندا وامريكان كيف كيف في العائلة كيف كيف. هنا تاني يعطوك سكنه، يعطوك شهرية حاجة خفيفه، بصح زعما تقدك في المصروف تاعك وكاع. بصح شي خويا، انا طلعت بلا العائله، طلعت وحدي parce que بنتي زادت تما وما كانش عندها الفيزا. طلعت وحدي تما، خليت بنتي صغيرة في البلاد وطلعت. زيد خويا شوف، كندا، انا نقول لك قصتي مع كندا. انا درت demande تاع كندا انا والعائله، مور اللي ماتت بنتي الاولى عطاوني refus. زيد عاود رحت l'Europe ودرت وفيزا وما حرقتش ودرتها وعطاوني refus. زدت وصلت هنا، كان واحد من المتتبعين هنايا، كان هنايا وانا غير وصلت كونتاكتينا هكا، قال لي انا تاني درت هنايا ودرت فيزا، قال لي ودرتها ب dossier قديم، dossier تاع 2021 اللي دفع فيه في 2021 عطاوه refus. عاود دار هنا، دارها على نيويورك، على ال consulat تاع كندا في نيويورك. قال لهم انا كنت باللي راني هنايا وباغي ندخل نفيزيتي كندا، عطاوه. قال لي ديرها، قال لي يعطوك ان شاء الله، قال لي راك هنا في امريكان وعندك فيزا تاع امريكان. رحت درت la demande تاعي وحدي منا، طاق طاق، رسلت 21 jours، جاني refus. قال لي ما رانيش sûr باللي تكيتي كندا. كي انا في الماريكان وكيتيت l'Europe وراني في الماريكان ما كيتيش كندا. ايا ça y est، من تما كرهت لهم الراسه تاع والديهم صاحبي. زعما راني داير هكا في راسي، يجي نهار نروح للحدود هكا ونعايرهم نعاود نولي. زعما ما كي بيفهمك، زعما تما انت ما راكش باغي تعطيني فيزا و ça y est، هذه هي.